الحاجة الاولى contrat ouvert، الحاجة الثانية نفذنا المطالب، هذه المطالب مشروعه، المطالب هذه ما قلنا لك والو، كيما المؤسسات بكل عطينا خويا les primes تاعنا ورفع الاجور، surtout الاجور. الاجور هذا درك رسمي يكون راهو في الاجور. اذا كانت دير l'école من 2019 بدينا حنا 2019 في كورونا، وقفنا معاكم في كورونا ونظفنا ال village في كورونا وعقمنا في كورونا ودرنا كلش في كورونا، وذرك كي الحق الصح قرارات تاع الرئيس ما حبوش يطبقوها. نحبوا contrat ouvert هذه الاولى، وعندنا زيادات، عندنا الاتفاقية الجماعية، احنا ما عندناش، لازم تكون اتفاقية جماعية في مفتشيه العمل باش على الاقل يزيدونا. عندنا ثاني كورونا، كورونا احنا دينا فرد خطره، وحنا عمال نظافة احنا خدمنا في كورونا وغلبنا ومرضنا، كاين اللي مرض كاين اللي حنا زواوله اخاوتي. كورونا هذه عطاها لنا الرئيس، احنا دينا نص والباقي ما ديناهش. قلنا قرارات الرئيس اخويا PRC هي الاولى، prime rendement collectif، المردوديه الجماعية. وين المردوديه الجماعية؟ ما عندناش. PR يعطيني فيها 100,000 لوسخ، انا نخدم في لوسخ تعطيني 90 تاع لوسخ، كيف انا نخدم في لوسخ بعد كيف تعطيني 90 تاع لوسخ؟ لا ما كاين حتى حاجة، اتفاقية جماعية ما كانش، النظام الداخلي للعمل ما كانش، les parcs ما عندناش، كيما حنا في عين مليله وحده تاع عين مليله ما عندنا حتى parc، انا درك لاصقين مع ONA كيما درك كماين من 2019 ما تقرساو ما تخدموا ما تنظفوا ما تنيطواياو. تجي فايت على واحد يقول لك اخويا ما تعصرليش انا هنا، الكاميو راهو يطيش في الخماج، لا les protège individuels ما كانش، وسائل حماية شخصية ما كانش، les gants ما كانش. نحبوا نخدموا، نحبوا الشركة تاعنا، نحبوا الشركة تاعنا ونحبوا نخدموا. تبيو لنا الطلبات نتاعنا، اقسم بالله فرد ليلة كروبر ترجع نظيفة كيما كان، ترجع نظيفة كيما كان، هم خدامه الكل، عين مليله، عين البيضاء وام البواقي، نخدموا كل دركا كون يخرجوا، دركا كون يخرجوا يلبيونا الطلبات نتاعنا، درك بعد بالقش نتاعنا نروحوا نخدموا، درك في الحين هم خدامه الكل، عمال الكل 400 نخرجوا درك بعد نخدموا. les primes la perte de risque ما كان والو في البلاد هذه، ويكذب علينا ويهين فينا، وال contrat سنينا بالتهديدات، تهضر معاه يقول لك وقف، تهضر معاه واحد لا يحل علينا الباب، حاقرينا كلش قافلين، ونطلبوا من الشعب والسلطات يعاونونا في هذا الظرف. حنا ماناش حابسين على العمل كي طالب لنا بالطلبات نتاعنا، يعطينا حقوقنا من جهة الشهرية وال contrat، نخرجوا نخدموا راي سلمية. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.